المأساة تولد القوة، ومن الظلم تولد الحريات. هكذا بدأت قصة الشابة أمينة ألاسان جا. ففي سنة 2013 جاءت إلى إيرا طلبا للنجدة بعد أن رأت حلم أسرتها في الحصول على قطعة أرضية يتلاشى. هذه القطعة الأرضية التي احتلت موقعا استراتيجيا في الحي بعد تخطيطه، مما أسال لعاب أحد رجال الأعمال وقرر انتزاعها منهم. ولم لا، فعائلة ألاسان جا لا تمتلك نفس تأثير وقوة رجل الأعمال. أمينة ألاسان جا، ناشطة حقوقية في إيرا وناشطة مولي في حزب الرأي، وساكنة هون في عرفات. أول شيء نقص لكم هو سبب تعرفي بحركة إيرا ومرحلة اللي وصلت لها حاليا. Bon، أول شيء كان سبب عني نتعرف على président بيرام دا عبيد هو هذا ال numéro بعد قاعد اللي نحن قاعدين فيه اليوم عدلوا فيه التصوير. هذا ال numéro ذيك الساعة قطر رجاج من ولاد موريتان كان همه يقلعوا توب العضيلة، وانا صرني ماني من الخلق من الساعة اللي جابني مولانا تو، ماني من الخلق اللي يتخلى عن شيء يعرفوا عنه له، ماني من ذاك النوع. ونين هم ذاك رجاش عنه يقبل منا ال numéro. قلت انا هذا ما يقدي صح، هو ذا ال numéro نيمرونا نحن. يا قال لي ينقلع منا تو لانه موقعه زين، وشفت انا بعد حقيقة قلت انا عنه ليه ينقلع منا، لا لانه تو مهرنا من الفلان، والله من مدة من فلان، وذا قلت عنه ما يجي على راس. وذوك ال numéro فوتنا هون ندور سنتين الشارع عليه، ومنها سمعت به هذه الحركة يكسا حركة إيرا يعود هذا اللي نقولكم لا يعود 2009، لا يعود 2009، والله 2009 وتو لا يعود. سمعت به حركة إيرا، منهم ذوك الشباب، منهم عابدين والمعطلة، منهم محمد بريك، جاونا كانوا دائما مسانديننا ويمشوا معانا ووقفوا في زرنا وقر فيانا ذاك وقر حتى في هذه الدار ذاك وقر فيانا حتى. فقد قررت أمينة ألاسان جا بعد مؤازرتها من قبل حركة إيرا أن تحمل مشعل النضال وتنخرط في صفوف الحركة مدافعة عن حقوق أمثالها ممن دهستهم أطماع النافذين الطامعين فيما عند الضعفاء. حينها تحول مسار أمينة وصارت بعد أن كانت ضحية إلى مناضلة حقوقية لها صولات في ميادين النضال. وفي ذا تعرفت على président بيرام واستمعت لكلامه، ويوما بعد يوم من الأول كنت نمشي معاهم لأني كنت هامي مع الشباب ماشية معاهم طريقة داخلي عني لا هنا لا نقد رد الجميل اللي عدلوا عنهم وقفوا معايا نين ارتفع عني الظلم نيمرو نيمرويا ونيمرو هلي pourquoi ينقلع منا. وقفوا هما معانا ومشاو معايا وآزروني وقر فيا ذاك حتى، وعقب ذاك صعدت نستمع البيرام من donc قمت من عند عني، نعود إنسانة كانت حاسة عنها ترد الجميل من عند إلى إنسانة آت عليها هذا واجب عليها عنها تقوم به. زاد عدت عني حاسة عن هذا لا ظلم اللي عانيت منه وأنا وقفت وقفوا هما معايا دول عود وحدين ياسرين وخالقين هما زاد يعانوا من هذا الظلم اللي عانيت منه وأنا زاد ينبغي عني نوقف معاه، عاد زاد واجب علي. تم ترشيحها في الانتخابات التشريعية 2023 من طرف حزب الصواب عن لائحة الشباب، فكان هذا الاختيار تجسيدا لفلسفة إيرا بإدخال أبناء الهامش إلى قبة البرلمان حتى يكونوا عبرة لمن يعتبر، وأن المناصب الانتخابية ليست حكرا على مكونة دون أخرى. جميع الشباب الموريتانيين وخاصة هذو الشباب اللي منتخبة أنا منهم وجاية منهم وجاية من بؤرهم، هذو الشباب اللي شفتوا عنهم يعانوا الكثير، اللي أدى عنهم يخلوا بلدهم وما خارج شيء مونك من عنك تعود في بلدك، غير عنك يسوالك تخلي بلدك باسم الحالة لا يتخلي ما حتى عن طريق قانوني. أمينة ألاسان جا بوصفها مرشحة الشباب إلى تجسيد رؤيتها في الرفع من مستوى هذه الفئة والدفاع عنها وإيصال معاناتها. إلى الجهات المختصة في زمن أصبح فيه الشباب الموريتاني يقتفي آثار وطن ضاع، وصار مزرعة يتقاسمها المفسدون، ولم يعد أمامه من سبيل غير هجرة محفوفة بالمخاطر. شباب كاملين يتكلموا عنهم إن شاء الله، وهذا الشباب اللي في الشرايك اللي قلنا عنهم يمتص ربهم وينزرقوا، وهذا الشباب اللي هلنا عنها، وهذا الشباب باطل اللي أنا منتخبة من بؤرهم بإذن الله تعالى، هم اللي هام إن شاء الله ليوصل أصواتهم ذاك البرلمان الموريتاني. السلام عليكم ورحمة الله. Bandiraɓe, on calminama on foof, on juurama. Haaldata e mon ɗo ko musidɗo moon Aminata Alassane Samba Dia, kañum woni neɗɗo gandanɗon hoore moon ƴettaɗo hikka ne jogornade parlement Mauritanie. Inchallah min kalana on hono min puɗɗo ko tagui min nadde e nder IRA, tagui min nadde e IRA ko parti RAG momin jalti hen député jo o, ko parti gandanɗa hoore maɗa mataw meeɗino jinggande min. Joni noon minenne koye nder ɗum min gandodiri hen, gandumi hen président Biram Dah Abeid. Ewa joni inchallahu min ganni somin naati oɗo parlement ko min gonanta ko ɓiɓɓe Mauritanie naaɓe foof, e ha jofti noon e ganduɗa ɓiɓɓe Mauritanie naaɓe ɓen yejjitaɓe ɓen ɓe min umme nder mumen, ɓen wonɓe jibinaɓe e nder gandanɗa hoore maɗa société ji ɗi ngala kalisaji, mara wasɓe mbiyeten. Ewa joni noon ɓen yejjitaɓe, ɓen ɗon sagataɓe aynaɓe, ɓen ɗon sagataɓe yeeyoɓe nana, ɓen ɗon sagataɓe woppuɓe leydi Mauritanie foof ina dogui paayi caggal leydi gam yiilade guura moƴƴa, ko minen inchallahu jogori yettinde toon sawtaji mumen e wonande noon ɓiɓɓe Mauritanie naaɓe foof kadi so Allah jaaɓi ko min haaloɓe, kono ha jofte ɓeɗo ɓe kalani.